واش الدراري، المهم هذا الفيديو اللي ندير لكم دابا ديال كيفاش تلقى ال niche اللي خدام في امازون KDP. يمكن لك هاد ال méthode اللي غنشرح دابا يمكن لك تستعملها على Merch ولا اي domaine اخر بغيتي تخدم فيه. اول حاجة ال extension اللي غتخصك هي DS Amazon Quick View. هذه كتبها في جوجل، خص يكون عندك جوجل كروم بالطبع. واش كتبها في جوجل، تدخل تانستاليها، صافي تولي عندك هنايا. هاي من بعد تجي لامازون، تبدل ال location ديالك، دير هنايا 10009 ولا دير 10008، المهم ديال الميريكان، ديال نيويورك هاد ال location هادي. صافي كتولي عندك هنايا ال location ديال نيويورك. من بعد هنايا كتختار books، صافي. ودابا غادي تبدا هنا ال research ديالك. ال research اول حاجة غادي دير هي coloring book. coloring book نقدر ندير دابا كاع هاد les exemples اللي هنا يمكن لي نخدم عليهم. شي اول حاجة طلعوا لي هنا كافي، هاد كافي هي ممكن تخدم عليها. هادي راه niche صراحة مولفاش كطلع لي دابا، ولكن دابا طلعت، ممكن بنادم يكون كيقلب على هذا. وهنايا for adults، for kids، for kids. المهم كاين بزاف ديال ال examples، غنحط لكم بزاف ديال ال keywords في ال fichier اللي عندي في ال bio، ممكن لكم تهزوهم وتبقاو تيستيو بهم في ال research ديالكم. المهم حنا نمشيو لدابايا for boys مثلا، غطلع لنا ال result بحال هكا. نلقى بزاف د الحاجات، شي حاجة illégal بحال هكا، شي حاجات اللي قدام، niche ات اللي قدام وعليهم الخدمة بزاف. هنا كاين تلقى داكشي مرون، فهمتي؟ انت غادي تجي هنايا لهاد الجهة اللي هنايا وغدير last 30 days. بحال دابا هنا غندير research فيها 50000، 50000 غندير last 30 days حيت 50000 niche كبير. so last 30 days غادي تخرج ليا واحد ال result اللي قليله، تخرج ليا 4000. ولكن كون كانت عندي قلبت بحال هكا بال keyword وطلعت لي 4000، خصني ندير last 90 days، خصني ندير last 90 days باش طلع ليا results كثير شويه، فهمتي؟ المهم وهنا غنبدا تشوف Valentine déjà سالا، so ما نخدموش عليه. كاين هادو ديال دوك الالات الكبيره، ممكن تخدمش على هاد ال niche هذا فيما يدار. المهم حنا نقلبوا بحال هكا. انا بحكم انني كنقلب ديما راه عارف ال niche ات اللي قدام وال niche ات اللي جداد، فهمتي؟ غير من نشوفها عارف باللي هاد monster trucks هذا niche قديم وفيه بزاف ديال المنافسه، hunting niche قديم وفيه بزاف ديال المنافسه، animals حتى هو نفس الحاجه. فكتبقى تسكرولي وكتبقى تشوف، فهمتي؟ المهم ناخذ بالاعتبار مثلا نشوفوا ال page الثانيه، نشوفوا motorcycle مثلا، نشوفوا genomes. المهم نبقى نقلب بحال هكا غنلقى شي حاجة وديك الساعات غادي نوريكم البلانات اللي لقيت. راه بحال هكا كنبقى نسكرولي وكنبقى نحل الكتوبه في browser جديد باش نخليهم، باش في الاخر نسكاني ونشوف شكون اللي خدام وشكون اللي ما خدامش. المهم انا نقلب كما قلت لكم وغادي في الاخر نوريكم الكتوبه اللي لقيت. المهم نرجعوا لهاد ال plan ديال ال motorcycle. دابا هنايا مثلا لقينا هذا، بان ليا باللي niche كيبيع هاد خونا هذا، بيصار عنده تقريبا 300000، so بيصار مزيان. اش غنديرو؟ غنهزو هذا. واخا هاد الا شتي شي واحد عنده بحال هكا best seller في شي catégorie، عرفوا راه طالق ال ads. قليل فين تقدر تطلع ال best seller في شي catégorie ولا ما تطلق ال ads، قليل. من نهزو حنا ما نخسرو والو ونديرو هنايا. طلعت لنا for adults هي الحاجة الوحيده. كل ما طلعوا لك اختيارات قليل هنا عرف باللي هاد ال niche ما عليش منافسه بزاف. كل ما درتي espace طلعوا لك بزاف ديال الاختيارات، عرف باللي راك في ال niche الكبير، خصك مازال تزيد تصبنيتشي في داك ال niche. حنا ندخلوا لهاد ال niche هذا مثلا، ال niche فيه 4000 result، so niche فيه منافسه شويه. حنا غادي مازال غادي نصبنيتشيو كما قلت لكم فيه. المهم ندخلوا نشوف هاد خونا هذا حاط، so هذا طالع هو الاول، شي طالع هو الاول، طالع بال ads، حيت طالق ال ads هنايا وال BSR ديالو 100000. هذا طالع هنايا بلا ads ولكن دار vintage motorcycle، شتيه؟ so هذا keyword مزيان تا هو، نديرو ليه بحال هكا ونحلوه في page. هنايا motorcycle coloring book for kids حتى هو 200000، so حتى هو plan ممكن نخدمو عليه. وغادي نزيدو نسكروليو، نبقاو بحال هكا نشوفو فين ما بانت لنا شي cross niche ولا شي niche اللي فيه حاجة جديدة نحلوه عاوتاني في ال page ديالنا نعاودو نشوف. بحال دابا هذا راه هذا ما عرفتوش انا ديالاش، ولكن عنده 100000 في ال BSR، so حتى هو plan، ويلا حاط في 2023 صوره plan. بحال هكا تبقى دير. المهم دابا غندوزو عاوتاني لهادو اللي حلينا وغنوريكم عاوتاني باش نزيدو عاوتاني نصبنيتشيو في هاد ال niche، حيت 4000 result كما قلت لكم راه كبيرة شويه. غنشوفوا اول حاجة هاد vintage motorcycle coloring book، ندخلوا ليه، نديروا ليه copy ونجيبوه هنايا ونعاود نحلوه حتى هو في browser جديد ونشوفوا شحال من result يطلع علينا. ها هذا طلع لنا 300، وهذا هو ال niche علاش كنقلب. انا كنقلب على شي حاجة بحال هكا وفيها ناس بايعين بحال هاد خونا هذا. دابا هذا طالق ال ads هنايا ولكن هذا ما طالقش ال ads، ولكن عنده BSR مزيان. ها هو بدا كيطلعوا ال BSR. المهم هنايا كيف ما شفتوا vintage motorcycle coloring book شو شحال فيه؟ 400000، يعني هاد خونا كيبيع بيعه في النهار، بيعه في يومين. هذا 200000 كاع هذا، so هذا كيبيع بيعه تقريبا كل نهار. حتى هو vintage motorcycle coloring book، هذا 7 المليون، so ما باعش من شحال هادي. هذا شو نفس الحاجه. mais المهم كاينين الناس اللي بايعين مؤخرا، فهمتي؟ هادشي اللي بغينا حنايا، غير يكونوا الناس بايعين مؤخرا. المهم نزيد نتشيكي هاد الكتوبه الاخرين شحال ال BSR عندهم باش ناخذ نظره على ال niche كامل واش خدام vrai ولا ما خدامش. بغيت نشوف دابا عندنا هذا 430000، عندنا هذا 200000، عندنا هذا 7 المليون، عندنا هذا 4 المليون، هذا مازال ما بايعش، هذا 5 المليون، هذا 6، هذا. 2 المليون، هذا مليون. المهم كتشوف البيصارات اللي كاينين. mais جاوني هنايا كاينين واحد ثلاثة ديال البيصارات تقريبا، كاين جوج وكاينين ثلاثة تقريبا اللي عندهم بيصار مزيان. شنو غدير انت الا كانوا؟ المهم شحال ما كان عندك البيصار قل من مليون، هادو كاملين غتحلو في tab جديده. مثلا نحلو هذا، نحلو هذا، صافي. هادو هما اللي كاينين بانوا لي مزيانين. كاين واحد عنده بيصار مليون حتى هو، نشوفوه. هذا الاشهار، هذا حتى هذا كاين، وكاين هذا classic cars. شتي دابا هاد كلاسيك هادي راه keyword جديد، هذا ممكن حتى هو نديروه، فهمتي؟ دابا ممكن حتى هاد ال keyword تقلب عليه. مثلا حنا بلاصة ديك vintage غنديرو vintage classic motorcycle coloring book، غطلع لنا عاوتاني result قال من هادي. شا هاي طلعت لنا 200,000، غيطلعوا لنا عاوتاني كتب اخرين ديال ناس اخرين حتى هما يقدروا يكونوا بايعين. so انت كل ما كتشوف شي وحدين بايعين وعندهم keyword ديك تهزو كتقلب عليه عاوتاني باش كتجمع ال keyword ات اللي غيخدموا لك في داك ال niche. علاش هادو حليناهم في tab جديده؟ باش نشوفوا ال subtitle ديالهم وال description ديالهم، ومن ال description ومن هاد ال subtitle غتاخذ عاوتاني keyword ات اخرين. كاين vintage، كاين كلاسيك، كاين motorcycle، كاين scooters، فهمتي؟ retro. كتهز كاع ال keyword ات اللي كيبانوا لك انهم عندهم علاقة مع ال niche. عشان هادشي ديال teens، adults، هادشي ما ديروش، ما ديرش التخربيقه هادي. ما عمرك ما طاركيش جوج ديال les catégories ديال الناس في دقه واحده. teens و adults ما طاركيشيهمش، طاركيشي adults ولا طاركيشي teens، راه حيت هادو راك شار صاحبي وهادو راك شار، انت راه ما غاتبيع لا لهادو لا لهادو. so طاركي شي وحدين، واخا خونا بايع، mais المهم انت ما ديرش هاد اللعيبة هادي. Rolex حتى هي keyword مزيان، ممكن تجمع ال keyword ات عاوتاني. شوف ال description ديالو غيكون داير شي keyword ات اللي كنديرهم. هذا ما دايرش، داير غير ال features، so نسى صافي. البيصار ديالو مزيان وال catégorie ديالو راه تاخذها من هنا بالضبط. عاوتاني كدوز لاخر، نفس الحاجه، عاوتاني كتهز ال keyword ات اللي عنده motorcycle حتى هو بحال الاخر، vintage، كاين bikers حتى هذا راه keyword مزيان، relaxation، stress relief. ودوز عاوتاني للاخر حتى هو نفس الحاجه، motorcycle حتى هو، vintage cycles، dirty bike ممكن تزيدها حتى هي، المهم four wheels ممكن تزيدها. المهم كتشد ال keyword ات اللي عندهم علاقة بال niche ديالك، باش انت بحال قلتي كتاخذ اللي مزيان في هذا واللي مزيان في هذا واللي مزيان في هذا، باش تصايب واحد الكتاب اللي مزيان في الاخر. classic cars، motorcycle. المهم ما ديرش cars حيت انت تخدم غير الماطر بوحدو. هاد خونا شارك داكشي علاش ما منيشيش مزيان. انت تهز classic motorcycle حتى هي، غتهز vintage هنايا، trucks بلاش، انتيك ياك يعني بلي شي حاجة قديمة زعما ولا. المهم motorcycle، relax، cool، classic. المهم هادو هما ال keyword ات اللي بانوا ليا. كتبقى بحال هكا بيع دوك الكتوبه اللي بانوا لك انهم بايعين. وال design ات خلاص، هذا بحال دابا ال design ديالو ماشي شي حاجة اللي واعره، so design عادي. بحال دابا هاد ال design هذا شتي كيفاش داير. وهاد خونا المهم هذا ماشي ما دايرش هنايا واش for adults ولا for kids، mais هذا يكون فينا هو داك خونا اللي داير، خونا هو اللي داير. هذا داير for teens and for adults، هذا خادم على plan مزيان. بحال دابا هاد ال design هذا ناضي، وهذا for adults، يعني ما يمكنش تدير design بحال هكا كيبان complicated ودير for kids، حيت ال kids ما يقدروش يلونوا شي حاجة بحال هكا. شا باين انها معقده، فهمتي كيفاش؟ خاطر مصايبه الرسمة بال AI. شا يعني باين ان هاد الرسمة معقده، باش تعرفها بال AI. شا هنايا كتبان لكم هنايا راك فيها جوج ديال، فيها غير بوله وحده في اليمين وبوله اخرى ما كايناش في اليسار. خونا مصايب الرسمة بال AI، باش تعرفوا بلي راه كلشي خدام بال AI، راه ماشي زعما شي حاجة اللي تخاف منها ولا. so بحال هكا تخدم design معقد for adults، اش خدم design for kids، خدم شي حاجة simple اللي كتبان بحال هذا الاخر مثلا، بحال هذا باين ان design simple for kids، واخا هذا عيان عنده داك الشيء. المهم بحال هكا كنت inspire من الناس. هذه كانت هي ال méthode، هذا هو ال niche اللي لقيت انايا. وكتبقى تعاود عاوتاني، ما لقيتيش في هنايا غتعاود عاوتاني هنايا. بلاصة ما درنا هنا في الاول coloring book for boys، دابا نديرو مثلا for girls، ونديرو مثلا for teens، نديرو for adults، نديرو for kids 8 to 12، فهمتي؟ كنبقاو نقلبو بحال هكا، كنشدو niche كبير، كنسكروليو، كنشوفو ال niche اللي بان لنا interesting ولا جديد. طبعا كنديرو last 30 days، كنشوفو ال niche اللي بان لنا جديد ولا interesting، كنكليكيو عليه، نحلوه في tab جديده، ونبقاو بحال هكا كنجمعو بزاف ال niche ات، كنبداو نسكانيو كل واحد بوحدو، نزيدو نسابنيتشيو فيه، نشوفو واش كاين البيع، وبحال هكا كنبقاو نعاودو هاد اللعيبة هادي تلقاو niche مزيان. ثاني حاجه، ممكن انك تهز هاد niche هذا مثلا اللي لقينا ديال ال motorcycle، ونجيو هنا ل ChatGPT كيف ما درت هنا في واحد ال prompt. ممكن دير بحال هكا كيف ما انا درت هنا في هاد ال prompt، هزيت واحد ال niche ديال باندا، لقيت قبيلة panda coloring book، وقلت ليه شوف شد لي هاد ال niche هذا غتكروس نيتشي مع niche ات اخرين اللي يقدروا يخدموا ليا في coloring book. وهاد ال prompt راه نخليها لكم في ال bio في انستغرام. صافي بقى كيعطيني، هو عطاني space panda، عطاني بزاف ديال البلانات، ممكن نطبق على باندا، ممكن نطبق على هاد ال motorcycle حتى هو، باش تاخذ des idées اخرين اللي ممكن تقلب عليهم ويكون بان ما حاطهمش وتقدر انت تبيع فيهم. هذا هو ال plan. تلقيت هنا بزاف ديال les niches قبيله، mais المهم انا دابا لقيت معاكم niche نتوما شفتوه دابا. هي كاين هاد ال niche هذا هو لقيتو قبيله، شتيه هذا tiny houses. ها انتم tiny house coloring book، شوف شحال من result، 58 result، ولكن في last 30 days. هذه راه في last 30 days، يعني انت غتنافس مع 58 واحد في كل شهر، كل شهر غادي يحط 58 واحد. so خص ال design ديالك غير الا كنت احسن من هادو غتبيع. انا علاش كندير last 30 days؟ باش نشوف واش الناس مازالين كيبيعوا في هاد ال niche، واش الا حطيت انايا في هاد الشهر هذا غنبيع. so هذا حط شهر في هاد الشهر هذا، so حط في 9 جونفي. غيطلع لكم على ال BSR ديالو اللي كان بايع ما كانش بايع راه صافي. غدوز لهذا شا هو نفس الحاجه، راه في 17 جونفي. غتبقى تسكرولي بحال هكا وتشوف الناس واش كيبيعوا في هاد ال niche دابا ولا ما كيبيعوش. كانوا كيبيعوا، دخل تنافس معاهم ب design احسن منه. كيف ما قلت لكم ديك ال méthode ديال ال cover، شوفوا الا شفتوا هذا، شتي ال cover ديالو كيبات شتيه. دابا هذا كون دخل خدم ديك ال méthode اللي وريتكم في الفيديو كنخرج ال cover ديالو colorful بحال هاد خونا ولا بحال هاد خونا. هاد خونا زايد شوية في ال colors شويه، ولكن مازال كان يقدر يزيد اكثر. ولكن هذا كيف ما كتلاحظوا هذا راه باين بالمقارنة مع هذا ومقارنة مع هذا، شتيه باين ال cover ديالو بالمقارنة مع هادو غادي يبان ال cover ديالك. كنتي داير في ال colors عندك في ال cover غيبان ال cover ديالك مقارنة مع هاد الجوج هادو. so انت بحال هكا كل مرة كتعلم حاجة جديدة كتزيدها، كتزيد عاوتاني تبيع. so هنايا هذا 900,000 في ال BSR، so هذا بيع بيعه يلا حطات الشهر هذا. so هاد ال niche راه تقدر تبيع فيه، ما تقدرش تبيع بزاف، ولكن هذا راه ما cover ما والو، راه انت الا حطيتي شي cover احسن من هذا راه غتبيع. هذا ما كوفرش، cover عيان، زائد انه حتى العبار ديالو الا لاحظتوا هاد خونا ما خدامش 8.5 في 11، خدام 8.5 في 8.5. هذا خدام بالعبار ولكن خدام mushroom houses، so ماشي tiny houses. so انت كتاخذ idée على الناس اللي يلاه كيحطوا كيفاش شكون اللي كيبيع وشكون اللي ما كيبيعش. هذا هو ال plan. وال méthode اللي بغيت نوريكم هنايا ندوز عليها بالزربه هي ال méthode ديال انستغرام. غتدخل هذا ال lien هذا، الا كنتي خدام PC كنتي خدام بتليفون راه تدخل غير ال research ديالك وغتكتب coloring therapy، ممكن تكتب coloring page، ممكن تكتب coloring therapy، ممكن تكتب بزاف ديال ال keyword اللي غادي يخرجوا لك ناس كيحطوا ال coloring pages ديالهم ولا brands كيخدموا على ال coloring page ديالهم وخدامين على انستغرام وكيبوستيو فيه. هنا غتبقى غير تسكرولي انت وتبقى تشوف. مثلا هادو Black Little Girl، مثلا كاين هنا هاد الفوانيس، كاين هادي mandala. كتلقى بعض المرات كتلقى شي idée جديده، شي حاجة ما عمرك ما شفتيها، بحال هادشي اللي minimalistic راه خدام حتى هو، شتيه خدام وكيتحرك مزيان حتى هو فيه ما يدار. minimalist يعني كتلونو بلون واحد وخدام. كتبقى تسكرولي بحال هكا، تدخل راه بالتليفون كيطلعوا لك كاع هاد les posts هادو، تبقى تسكرولي يبقاو يطلعوا لك شغل 40,000 400,000 post اللي كاين. تبقى تسكرولي ودوز ل niche اخر وفولوي هاد ال keyword هذا وغيبقى يطلع لك هاد الشيء في ال feed. دابا بلاصة ما انت في ال feed كيطلع لك كوره، كيطلع لك مثلا بنات كيطلعوا لهم داكشي ديال الميك اب، كيطلع لهم خدام KDP. ما كاينش فيها مشكل انك تفولوي هاد ال keyword هذا ديال coloring therapy، ممكن تفولوي keyword ديال coloring page، coloring book، فهمتي، notebooks، logbooks. فولوي هاد ال keywords هادو، ملي كتفولويهم اي واحد بوسطا شي post ودار هاد ال keyword هادو غادي يطلع عندك في ال feed ديالك. so انت كتقلب وانت غير كتسكرول في انستغرام، بلاصة ما انت كتشوف مثلا كتفرج في كورة ولا كتشوف شي حاجة ما فايدك في والو، غتسكرولي غيطلعوا لك نيتشات، فهمتي. تقدر اصاحبي تانسباير اصاحبي، يطلع لك niche جديد، يطلع لك شي حاجة جديدة بحال داك ال niche اللي بوستيت معاكم في انستغرام. انا هذا كيف هاد ال méthode هذا دخلت كنقلب تطلع لي niche جديد ديال داك كيمكن لك تصيب doodling book، ولكن sketchbook mix مع ال doodling. doodling بحال قلتي كتشد ستيلو كتبقى غير ترسم اي حاجه. باش نوريكم الا كانت شي حاجة هنا، مثلا نكتبوا هنايا doodling بلاش. ها انتم الهاشتاغ ديال doodling فيه 4 المليون post. doodling هو بحال هكا شتيه، كتبقى غير ترسم واحد الاشكال وكتحاول تميكسي مع بعضياتهم باش كيخرج لك واحد الرسمة في الاخر بحال هكا. so داك خونا اللي بوستيت معاكم انا في انستغرام اش دار؟ صايب واحد sketchbook اللي هو كيخليك بحال قلتي داير لك واحد العبار تستعملو باش انك تصايب واحد doodling book وصافي، يعني cross niche doodling مع sketchbook، وخرج ليه داك style ديال الكتوبه وبدا كيبوستي عليه. يعني شرا كتاب ديالو صايبو وبدا كيصورو وبدا كيبوستي عليه. وانا كان فهمتي كنأيد بنادم يصايب واحد ال page ديال انستغرام ديالو ويبدا يبوستي فيها صاحبي ديك l'intérieur ديالو كيفاش داير، وعطي للناس اصاحبي باجات for free. يعني دخل ل Google Drive ديالك وبحال هز باجات من عندك من l'intérieur عطيهم للناس for free يخدموا بيهم يبوستيوهم. هادشي غيزيد من ان الناس يعرفوك اكثر ويعرفوا ال author name ديالك اكثر، فهمتي. so بحال هكا هاد اللعيبة هادي هي كتعطيك واحد ال inspiration وفي نفس الوقت كتشوف نيتشات جداد. راه ممكن اصاحبي تشوف niche هنايا ما عمرك ما شتيه، وتدخل هنايا مثلا هذا ال post هذا جاني زوين ياك، كندخل هنا كنشوف ال hashtags ديالو كاين doodling، كاين heart، كاين art character. راه ممكن هنا تشوف شي بحال هو طاح لي واحد الهاشتاغ ناضي. بحال دابا ممكن مثلا ندخلوا مثلا لهذا ياك، تقدر تشوف واحد ال keyword هنا وتهزو وتقلب عليه في امازون، تزيد عليه غير coloring book. بحال دابا هنا زين doodle ياك، مثلا هاد مثلا هاد زين doodle غنهزوها copy وغنجيبوه هنا ياك. ها نشوف حيدو هاد for girls غنجيبوه هنايا، حيدو الهاشتاغ ونجيبو زين doodle coloring book. تقدر هادي تكون سميت شي author، maybe تكون سميت شي author، غالبا تقدر تكون سميت شي author. ولكن ها انت شوف، ها انت انا طحت على niche فيه 4000، انت هاد ال niche ما عمرك ما شتيه، هادو sponsor ما ديش عليهم. غنجيو مثلا هنايا، ها انت زين doodle ها هو خونا هذا حط في 20 جونفي، يعني يلاه حط 20 جونفي 2024 هذا يلاه حط. حنا نشوفوا ال BSR ديالو فهمتي 2016 قديم، ونحاول نشوف كتوبة اللي جداد. هذا شا هو 2023. المهم نرجعوا لهاد زين doodle باش نشوفوا ال BSR ديالو يلاه حط خونا. ها انتم ال BSR ديالو دابا راه 20 في الشهر حطوه، حنا في 31 في الشهر، يعني دابا دازت عليه تقريبا 11 يوم باش حط ياك، 11 يوم باش حط. بيع بيع جاب بيع شتيه. يعني راه هنا غير بالطريقة هذه يمكن لك تلقى نيتشات جداد. ها هو خونا شا هو زين doodle animal شتيه، هذا زاد niche كشار زين doodle وزاد على animal شتيه، وها هو حاط من 2016 ال BSR ديالو 100,000. maybe يكون طلق اشهار. اشهار، ولكن الا ما كانش طالق اشهار تبارك الله عليه، فهمتي؟ يعني انت كاين les méthodes، الالاف ديال les méthodes باش انك تلقى واحد ال niche اللي خدام. خاصك غير يعجبك انك تقلب على ال niche، ما تقلبش على ال niche بزز منك. غير scroller، راك ت scroller في انستغرام كتلقى niche، كتقلب في امازون كتلقى niche، فهمتي؟ وهادو هما les méthodes الدراري اللي كنت بغيت نشري معاكم. هادشي اللي كاين، وسيروا تخدموا، تبارك الله عليكم.